عسلامة عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى في دبارة جديدة، وصفة جديدة مع قناتكم لمسات لينوشا. donc أنا اليوم كينكم جماعة اللي كيفي اللي تحيروا في الدبارة واللي ماذا بكم تعملوا لصغيراتكم ولعائلتكم حاجة صحية، ماذا بكم تبعدوا على العجين، على المقارن، على tout ce qui est حاجة عجين quoi. donc تبعوني في الوصفة هذية. أنا اليوم عملت شوربة شعير. donc الحقيقة صورت spontané بلي موجود في الدار، ركبت طنجرتي. تبعوني شوفوا معايا شنو عملت اليوم. donc اول ما بديت حطيت شوية زيت زيتونه، donc حطيت فيه شوية بصل، قليته. bon ماذا بي واحد ما يقليش برشا، ما الله غالب، انا الحقيقة نحس التقليه تبنن الماكله. اما تنجموا راهو تعملوا كل شيء مع بعض وطيبوه ويجي بنين بنين على الاخر. donc انا هوني زدت سنتين ثوم، حطيت شوية دجاج، طماطم كعب، عندي كعبه كبيرة قصيتها، ما حطيتش برشا الحقيقه. donc قليتهم شوية ومن بعد الحصيلو اللي عندكم خضرة تنجموا تحطوا فيه، تنجموا تحطوا بطاطا، تحطوا شوية عدس، تحطوا اللي تحبوا انتوما. انا هوني كان متوفر عندي العدس، donc حطيت العدس، قليته زاده شويه. بالنسبة للعدس تنجموا تعملوا الاحمر، تنجموا تعملوا العدس هذيك انا اللي عملته اصفر، يعني تنجموا تعملوا الاخضر والا الاحمر. عندي شوية حمص، انا الحمص ننفخه ونحطه في ال frigo، donc بعد يجيني تطيب وساهل الحقيقه، ما يبطاش برشا. بعدها نفوح الطنجرة متاعي، نحط مغرفة طماطم، ما نكثرش برشا باش ما تجينيش هكا مطمطمة ياسر معناها. نحط الفاح، نحط هوني مرقت بشوية ماء. الماء ينقص في التقلية déjà، يخليها معناها ما تحرقش ياسر فيسع، معناها تنقص في القروصية متاع الطماطم زايدة. خليتها معناها هكايا شوية على الغاز وبعدها زدتها الفحات متاعي. بالنسبة للفحات حطيت شوية فلفل أحمر باش ما تجينيش حارة، ونقعد ديما ديما ساعة ساعة نقلي بشوية ماء، معناها نزيد شوية ماء باش هكا ما تشيحليش من الماء. حطيت شوية ملح، شوية بسباس. أنا كي نحط الدجاج نفوحو بالبسباس، وجربوها l'astuce وتفكروني. حطيت هوني شوية كركم، هذيك شوية قليل. في العادة نحط شوية زعتر، donc أنا ما كانش عندي زعتر وفي عليا. في العادة ما يتقطعش عندي من الدار، إما راهو يبنن يبنن يبنن. donc أنا هذوكم خليتهم يتقليو ومن بعد مرقتهم. هوني عندي شربة الفريك متاعنا كيما قاعدين تراو. الشربة هذيك donc خذيت ال quantité اللي أنا حاجتي بيها، غسلتها وخليتها لمحلها هكا تغسلت بالباهي، ومن بعد حطيتها في الطنجرة متاعي. الحقيقة بالنسبة للشعير أنا نغسله برشا مرات، حسيلو اللي يقعد هذيك الفوق نحيه، وريتو الماء كيفاش يبدا هكا هكا ملون، donc اللي فوقاني الكل ديما نحيه حتى لين يبدا الماء هكا صافي. وقتها انا نصفيه pour la dernière fois ونحطو معناها نحطو في الطنجرة متاعي. donc كما يلزمو يتغسل بالقدا بالقدا. donc نرجعوا للطنجرة متاعنا. هوني كيما قاعدين تراو، خاطر الشعير تحب له مديدة باش يطيب، معناها ما يتحطش في اخر لحظة كيما شربة لسان عصفور، donc يتحط من الاول. هوني زدتو للفحات باش حتى هو يتشرب الفاح، ومن بعد مرقت الطنجرة متاعي وغطيتها وخليتها تطيب في عقلها. وهذه طنجرتي هزت غلوة. donc أنا هوني عندي شوية معدنوس congelé، جبدته حطيته في وسطها، يبدل اللون ويعطي الحقيقة مطعم ومنفعة. كهو خليته حتى لين ذيب، ما فيش روح هو de toute façon. ومن بعدها حطيت الصحنة متاعي للصغيرات، وإن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تاكلوا وبالشفاء. بالنسبة للوصفة هذه أنا ما نعملهاش هكا جارية برشا، ما نعملهاش، نعملها عاقدة. بالنسبة اللي حس ما تشبعوش مع شوية خبز الحقيقة، يا ربي ورضاك، حاجة صحية وبنينة. واستنوني في دبارة جديدة. À très bientôt. بسلامة.